Hello، هلا والله حبايبي، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بالف الف خير. رجعنا لكم فيديو جديد من PUBG Mobile. يا اخوان، قبل ما نبدا فيديو، اريد من الكل يصلي على سيدنا محمد، صلى على سيدنا محمد، واريد من الكل ينزل يشترك بالقناة، يفعل الجرس حتى يوصلك كل شيء جديد. وندخل بالفيديو. اول شيء راح يكون اكو زيادة وخبر عاجل من رئيس الوزراء، فخليكم مع المقطع وشوفوا. بسم الله. مكتب رئيس الوزراء يفاتح وزارة المالية وهيئة التقاعد الوطنية على تنفيذ المادة 14 من قانون 26 للسنة 2019 بإعادة احتساب الرواتب التقاعدين بالراتب الكامل المستحقين أسود بقرانهم المحليين اللي التقاعد بتاريخ نفاذ هذا القانون. فيا اخوان، مثل ما شفتوا، هذا الشيء يقصد انه سيكون، يعني شلون اقول لكم، رواتب 2019 بإعادة احتسابها من 2019 لهنا. شنو السالفة؟ وليش هيك اكو زيادة وماكو زيادة؟ فاتمنى يكون لنا خير. وشو راح ومنتظرين بعد شو راح ينزل. ف هنا كانت الفيديو، لا تنسون like والاشتراك بالقناة. كم و see you. هو الصح انه الشارح شوي مو فاهم، بس اللي هاي اللي نزلينه لنا، يعني ماكو غير شيء فاهمينه. فهذا اللي نزلوه وهذا اللي قريته الصراحة، بس هذا اللي نزلوه. فاتمنى يكون خير على شعب العراق و see you.